بسم الله الرحمن الرحيم. انتهت شيموكركا عمدة الأحكام مليلوش اختال باب وجوب الطمأنينة في الركوع والسجود. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل المسجد فدخل رجل فصلى ثم جاء فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم فرد النبي صلى الله عليه وسلم السلام فقال ارجع فصلي فإنك لم تصلي. فرجع الرجل فصلى كما كان صلى ثم جاء فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وعليك السلام، ثم قال ارجع فصلي فإنك لم تصلي ثلاثا. فقال الرجل والذي بعثك بالحق ما أحسن غيره فعلمني. فقال صلى الله عليه وسلم إذا قمت إلى الصلاة فكبر ثم اقرأ ما تيسر معك من القرآن ثم ارجع حتى تطمئن راكعا ثم ارفع حتى تعتدل قائما ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا ثم ارفع حتى تطمئن جالسا ثم افعل ذلك في صلاتك كلها. باب ستاسة مكرك كتاب عمدة الأحكام كتاب الصلاة يشتغل باب وجوب الطمأنينة في الركوع والسجود. نقول نقولها نواجب الطمأنينة منتقوا نختول كترتيب ناي متى كل الركوع نسجود نصلين زمايبا متى نخسلك واي منتو نا خفان الطمأنينة. ستينا حديث أبو هريرة رضي الله عنه هذه أن رسول الله كقوم صلى الله عليه وسلم دخل المسجد مسكتيني صلى الله عليه وسلم يعني كلين تفهمون مع الصحابة في حلقة العلم نكو برش علمه صلى الله عليه وسلم فدخل رجل يعني مبلي يعني رجل معناه رجل ذكر بالغ موت بلغي له هذا رجل نموت بلغي له يعني مبلي مسكتين له فصلى سليلتنا متوى سليلة ركعان بلي ثم جاء بعد ذلك صلى إلى محل حلقة صلى الله عليه وسلم كلين تفهمون وصحابة إلى أبو فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم سلامه نواتو كلين فرد عليه النبي صلى الله عليه وسلم ردي لسلامه أدعو عليكم السلام ثم فقال صلى الله عليه وسلم بأموت أويو أو إلو صلى الله عليه وسلم ارجع فصلي فإنك لم تصلي. يعني معناه يرودي لسلايو وين تصلى شرعا يسليله أموت يعني سليله لكن شرعا تصلي شوية قال شرعا متوي صلاة سو صحيحة معناه نجسيو. فرجع فصلى متوي رديله سليله هذا جسم صلى الله عليه وسلم فرميله كما صلى يعني جساي سليله مراكان سلمنا إيو نانكو سليله ثم جاء فصلى نانكو إلي صلى الله عليه وسلم السلام مهلايك لينتو صلى الله عليه وسلم يعني ردي السلام فقال وعليك السلام وكما كان بإرجع فصلي فإنك لم تصلي عند ردي لا صلى وين تصلى حقيقة شرعا تصلى عند ردي لا صلى ما أنت بتينا توشو جواب إزو وموتو كل ما تايه عنده صلوا هم بلا رودا صلى صحيحة. فقال أموتو كل ما كي تايه رديلو ما أنت تفرز لمن إيو فقال أموتو هذي والذي بعثك بالحق أنا كل لبلا مجيت أجق تميلو كحق يحق معناه جساسي تهديلون بركة ليسا الحق معناه شيء ثابت نشيت إثبتيلو معناه الصدق في الأخبار يعني نقول لله كرك خبر زاوين خبره والعدل في الأحكام إنه عدالة كرك حكمه يعوين كحكمه إيه ده الحق كل ما جاء حق يشوي قليل كرك حق إنه السنة أمبو إنه القرآن تفسر لنا إيو تفسر قواعد صدق في الأخبار عدل في الأحكام.
أي والذي بعثك نقول بلا أجك تميلو يعني مجيت بالحق كتميلك وحقي يعني ما أحسن غيره يعني كينتو يامن أوجس السورة بهفانيو كركسالة لمنا يامن سلوبا نلمنا سيسي لمنا ينجيني صلاه سلوبا فعلمني برشا وموت من بمتومي صلى الله عليه وسلم برشا جسوا سلوبا توامي يعني مسيسي صلاه شكو لمنا يامو وصلوا وما كنتم صلى الله عليه وسلم إذا قمت إلى الصلاة إجواوي سليلك سمما نخصلا يعني سمما نخصلا إلى الصلاة فكبر بقى تكبيرة الإحرام ناوي سميمو ثم هذه اقرأ كما كصوم ما تيسر ما معك في القرآن من القرآن كينتو يو تقول له سهالي كالقرآن سو معنى سو مفاتها يعني معنى نجسيو ثم اركع بينك مكه ركوعي حتى تطمئن حتى كواوي نخطولا كترتيب إبيله كواوي بشير ركوع راكعا ثم ارفع كلمك انرك كالركوع يعني حتى تعتدل قائما حتى كواوي تسيت سميمه ناكو طمانينه كواوي نخطولا ثم اسجد كلمك بعد ذلك فك سجودي يعني حتى تطمئن ساجدا حتى كواوي فليله ناوي سجودون يعني كواوي نايوا انجي سجودا يعني ثم ارفع كمك انرك كالسجود حتى تطمئن حتى كطول جالسا ناوي كرينتو وافعل ذلك أمبه فنجسيو في صلاتك كلها صلاة ينتم تعمل صلو فلا صلى وصلى لمنا صلاة أنبياء أمور يعني معناه الطمأنينة بمقدار الذكر الواجب كواوين وكذا ذكري يواجب ينديو الطمأنينة إذا تينا حديثي يعني زي ما فايدة نيجي أولا مشروعية الصلاة ركعتين عند دخول المسجد مو متعينة في مسكتيني كواي نصلى ركعة بمشروعية ركعتين نقول نزو كرك حديث نقول زين نقول فائدة كرك حديث رعاية النبي صلى الله عليه وسلم لأصحابه وملاحظته لهم يساعدكم صلى الله عليه وسلم دائما ولنقال ما صحابي ياو نخفانو شواو نخفاني خلط جسائك والصحة كما صلى الله عليه وسلم لم نئي والكشفانو نقول زين نقول ملاحظة والتصحيح العبادة لا يعد من التجسس يعني مونتو كواينا من نقال مونتو أمبوكو ملاحظة يعني كواينا مصحة عبادة يعني نخفانو إثباتوي كواوني جاسوس مونتو نخفاني تجسس سو معناه جسيو بل كواي نقول نقال عبادة جسائي نخفانو كناي نخفاني صحة أمبو كناي نخفاني خلطة جسائي مصحة تومي صلى الله عليه وسلم ولكوش فاني لمنا نقول زلنا نقول حديثي دليل على مشروعية السلام على الجالسين مونتو كواي ingile na wantu wakalento kuwaishi wakati bora salamu yani wantu au kalento kwa salamu na kwanza na kwa assalamu ala talabati alilmi hala ad-dars yani hujuza mtu kwa salamu wantu tulabu ilmi na au naftolu darsi hujuza isa mtume sallallahu alayhi wasallam masahaba kufanya darsi ila mtu huyo pe salamu na kwanza na kwa afa anna man ghaba an akhihi walau muddatan yasiran yusallimu alayhi mtu tuaye يعني بوشيله ولبعيدنا أو ولا عليه مروي إسلامه شوائد كمان ناي هو كم بسلامه إسانقال صحابي أو ما تعب وشو سلوك ما كردينه ناكو تميل سلامه تميله حتى مدة يسيرة ناي نقول زلنا نقول أن الأولى في الرد السلام على واحد بلفظ الإفراد شوائد مون تمو يقبل سلامه ما تعب نكم رودو سلامه وسلواني كلفظ الإفراد نتوم هذه وعليك السلام تقدر عليكم يعني سوء جمعي كسجسوا هذه عليك السلام نقول زرنا أبا دليل على جواز نفي العبادة إذا فعل على وجه غير صحيح عبادة يعني هذا تقفان وعبادة جواب فنيز عبادة سوء لمنا إنك سلوى يصحى ارجع فصلي فإنك لم تصلي يسليله لكن فنيسل سوء جيس إنك سلوى صليله تقول كان يتحصلتين أبو كان يتصلى نقول زنا نقول ينبغي أن يكمل الإنسان عبادته إذا وجد نقصا سلامون تقوي نكملش عبادة شوي عبادة يمشين تناقصي وسلوي نقوي كملش عبادة نقول زنا نقول لا ينبغي للمرء أن يصلي عند قوم يتحدثون يعني سلوي يمون تقوي نصلى قريب يوانت ونخكوده
inawe darsi inawe jikafsana o mtu wako baidi daima matai jendo jisallu na kwanzana nko hapa jawazu iqrar al-insani bil amal al-fasid li islahi amalihi kwaye mtu nakira chuaye amali ya fasidi so sahiha hatta kwaye nakhfanyowa yo amali iyo naktosushowa jisaya saha يعني خزنا أبو ينبغي للمعلم أن يسلك في التعليم كل ما يرسخ العلم في الذهن ومونتو معلم ونقبرشو عنتو علمو وسلوايكم برشو ومونتو أيو علمو لم نتحب جسائي كتذكري ولا كينجيزا كاكي أنغوني تومي صلى الله عليه وسلم تايم برشيزو برشيزو كترتيبو نخزنا أبو ينبغي أن يدخل أن يدخل الطريق التشويق في تعليم العلم متاوينا برشو أمونتو علمو وسلواي جساوي كم بيندشا إيو علمو إيو يعني كم جيتك كودي زاوي تنبا ارجع فصلي فإنك لم تصلي نخوزا جسيو يعني مثل مسائل أبو لغز جواوي نخفانا إذا زمت يعني تشويق في التعليم نخوزا نانكو جواز القسم بدون استقسام يعني هجوز أمونتو كواينا كلابا نعين تقتلوب وكاكاكي kulapa jisa muntu o la se walladhi ba'athaka bil haqq ina kulapila ujokutumiro wa haqi yani mtume sallallahu alayhi wasallam tulubaka kake kwa ina kulapa na kuzana kwa tawkid al mu'azzam bi dhikr makhsus iyo chilapo maanaye kwa wena mdhukura mujitu yani ta'dhim yani bi dhikr makhsus iyo ndio hadwa chilapo na kuzana kwa yajuzu al qasam li ajli al tawkid hujuza kul muntu kulapa li ajli kwa ina kuakida habari iyo يا أين مقبور مونتو أنا خلصنا عنك أبا دليل ينبغي أن يكون القسم مناسبا يعني نواجب يومتاوي يشتربو كواليشتربو يعني هو يستحقوا محل إيو يا أبينا كل بلو والذي بعثك بالحق هديو نخلصنا عنك أبا ينبغي أن يكون المرء صريحا فيما يخبر عن نفسه ومونتو كواي نواضح كواي نخبرنا جينتو نفسيه ومونتو واحد مسيسي سلا ينجين شكوى إيامي نخسلو نخلزنا نقول أن السؤال العلمي لا يدخل في سؤال المذموم مونتو كواي سؤال تشينتو علمو سوق هينجيلي كسؤال يهكهتوا ومونتو هذا فعلمني مسيسي مبرشع يو علمو يو نخلزنا نقول العلم أفضل من المال يو علمني أفضل يا مالي نخلزنا نقول من ترك واجبا جاهلا فلا إعادة عليه muntu chwaila sile chintu ya wajibu naye jahili haisulowi kwa ina kurudila wajibu iyo yani kwa ina kuruda kasana da muntu kwa sala zote chisala na iyo tume sala sata amba rudila sala zote zawi chisalonda maambila jisio illa chwai muntu mathalan chwai idha amkana tadaruk alwajib alayhi yani chwai qaribu ambilwa fanya jisaisa idha kana laha badalun yaf'alu badal chwai ibada iyo inauchintu badilie ufanya badilie ziko ibada yani mtu tuwaila sile ina badilie mtu ufanya badilie yani wakadhalika aidan wal tuwayo pesi wakati nre haisuluwi mtu kwayo na kurudila na kwanza kwa hadithi ya wujubu alwudu fi kulli salat yani ni wajibu mtu tuwayo na sala kwa aina khala wudu na kwanza na kuyambaki lilmuallim يزيد في الجواب إذا دعت الحاجة ومونتو نقبرشو عنتو تشينتو يعني كزيد يجواب جواو نختحاجة جواب كوايو مونتو فنان ري أمبو كواي نفanya tafasiri nyingi usuluwai kwaai nafanya jinsi mtume sallallahu alaihi wasallam hapa fanya tafasiri nyingi na kwanza na hapa dalilu ala alwujub takmil alwudu ni wajibu mtu kwaai nakamilisha udhu matayin tasayif sala نخلصنا نكو أبا دليل على وجوب استقبال القبلة يعني واجب كواينا كل كلا قبلة متى نغسله نخلصنا نكو أبا وجوب استقبال القبلة في جميع الصلاة نواجب كواينا كل كلا قبلة صلاة زنتي نخلصنا نكو أبا وجوب تكبيرة الإحرام فكو تكبيرة الإحرام ناو نواجب جسمتم صلى الله عليه وسلم بأمونته فكبر نخلصنا أبا يشترط تكبيرة الإحرام بهذا اللفظ الله أكبر ويكون حال القيام يعني تكبيرة الإحرام وين قاد الله أكبر نانكو كواي سميمي متى نقاد تكبيرة الإحرام نخزر نانكو أبا الترتيب كواي فن ترتيب يوصل الموالاة كواي نقراش ريزا ركني بعد ركني أن لا يمد حمزة يعني سهدي الله أكبر إيوني خلطة أمبو الباء ناو لا يمد الباء أكبر إيو ناو نخلطة قد الله أكبر نخزر نانكو أبا حديثي
وجوب قراءة القرآن يعني الفاتحة من واجب موتو كواي نقسم فاتحة متى نقسلو نقولنا نكبا لا تصح القراءة قبل التكبير هيجوز موتو كواي نقسم تسايك بك تكبيرة الإحرام نقولنا نكبا دليل الإشارة مشروع عند الاستفتاح في الصلاة يعني كواي موتو فن الدعاء الاستفتاحي يعني متساي نينو كواي قسم القرآن نقولنا نكبا جواز لفظ مشترك في المعنيين يعني لفظ مشترك إذا أردت يعني ما تعلمتم صلى الله عليه وسلم ما بس قراءة ما تيسر من القرآن يعني فاتحنا ما تيسر من القرآن نقول زلنا كأبا يسر الشريعة الإسلامية كقوة شريعة جسايو سهلي الشريعة الإسلامية نقول زلنا كأبا فضيلة القرآن حيث كان ركنا من أركان الصلاة والقرآن صنوع لك ركن كأركان يا صلاة عن سورة الفاتحة نقول زلنا كأبا سجود التلاوة ليس بصلاة كل ما لا يجب قراءة الفاتحة يعني سجود التلاوة سوء يعني صلاة كصلاة هذا أنا حديثي يعني نخزلنا دليل على وجوب الركوع دليل الركوع كقواو نواجب نخزلنا حديثي وجوب الطمأنينة في الركوع نواجب موت قواي خطورة كالركوع نخزلنا وجوب الرفع وطمأنينة الرفع من الركوع متى تكون ركوع كالركوع نواجب قواي نسمما نانكو خطورة نخزلنا وجوب الاعتدال بعد القيام من الركوع قواي نفني روحي سوى توسطة متى تكون ركوع كالركوع نخزلنا حديثي وجوب السجود والسجود نواجب نخزلنا وجوب الطمأنينة في السجود نواجب نانكو خطورة ناي أمكرك سجود نخزلنا وجوب الجلوس بين السجدتين نخرج حديثه كذلك أيضا وجوب الترتيب ينبغي يعني للمعلم أن يعلم بقدر ما يحتمل الذهن الصامع ومعلم متاينكم برشو يعني أمونتو طالب علم يعني تشينتو تشاي تقدر أنغوي تكولا كمبرشا لمنا إيو نخرجنا حديثي التدرج في التعليم ترتيب وسلواي ومونتو أيو معلم ونكم برشو عنتو جسمتو صلى الله عليه وسلم متى يتم برشو عنتو نعم